سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا بخير؟ هاني صحتكم مزيانه؟ من تكونوا بخير ان شاء الله يا ربي. اليوم البنات جيت نصاوب معكم واحد الماسك اللي غزال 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 لتصفيه الوجه والحبوب، كيشوط الحبوب ومخير البنات، اللي فيه غير عصير حامضه و جوج المعالق صغار ديال النشا وعصير حامضه على حسب الخليط ديال النشا، ما ديروش جاري بزاف. هنا البنات كنحتاجو المعلقه الاولى صغيره ديال النشا، المعلقه الثانيه كنزيدو عليهم عصير الحامض، يعني عينكم ميزانكم. كتخلطوا هكا مزيان كيولي متجانس، وكديروا الوجه ديالكم ملي كينشف على الوجه ديالكم كتغسلوه بالماء، كتخليوه بلاتي بحال 5 دقائق، عاد كتغسلوه بالصابون. شتي كيجي الشكل ديال ها. المهم البنات كيجي على هذا الشكل هذا. شتي نتوما بغيتو تستعملوه هكا كيكون شويه بينو وبين ما تزيدوا فيه نشا، هو هانتو راه حتى راه كيدوز على الوجه غير بحال الزيت وكيبس. ملي كينشف الكوش الاول كتزيدوا ديروا الكوش الثاني، صافي ملي كيبس الكوش الثاني صافي كتغسلوا وجهكم عادي. البنات راه غزاله هاد الوصفه هذه لتصفيه الوجه، ما نعاود لكم النشا والحامض غزالين. يلا السلام عليكم البنات، وما تبخلوش عليا باللايك وابوني وتفعيل الجرس وبارطاج حباباتي، ولا تهلاو ليا فراسكم، وباي باي.